بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة وترك الأمة على البيضاء ليلها ونهارها سواء. اللهم صل وسلم عليه، رسول السلام وماء الغمام وبدر الظلام وخير الأنام، أحبك ربك وصلى عليك يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الأخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من أعظم العطيات والرحمات والمكرمات لهذه الأمة ما ورد في هذه الآية. قال تعالى: ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله، ذلك هو الفضل الكبير، جنات عدن يدخلونها. الآيات. هذه الآية فيها من الفضائل وفيها من الرحمات وفيها من البركات على هذه الأمة الشيء الكثير، لعلنا نشير إليه في هذه الكلمة على عجالة. المسألة الأولى: ثم أورثنا الكتاب. نحن أصحاب وراثة، والوراثة العظمى لنا ليست أرض ولا دم ولا لغة ولا عرقية ولا قومية، ولكنها وراثة وحي، وراثة عظيمة، وهي وراثة الوحي، وراثة الكتاب. وبقدر ما تقترب من هذا الكتاب بقدر ما تأخذ من الوراثة، بقدر ما تبتعد بقدر ما ينقص نصيبك من هذا الإرث العظيم. ونحن كأمة اليوم نشتكي من البعد عن هذا الموروث العظيم وعن الكتاب العظيم. اليوم قل في المسلمين من عنده ورد يوميا، من عنده جزء أو جزئين أو ثلاثة من القرآن، وعنده ختمة أو ختمات في الشهر يتقرب بها إلى الله. وهذا كان هو ديدا سلف الأمة، فلا تجد فيهم صغيرا ولا كبيرا إلا وعنده ورد من القرآن. أما نحن في هذا الزمن فالمشتكى إلى الله، البعد أصبح كبير وسحيق، وخصوصا مع الوسائل الحديثة التي أهلكت الأوقات، أهلكها التوك توك وما شابه من وسائل التواصل، فأصبح الإنسان يقضي عليها الساعات الطويلة. أما الكتاب لا يجد وقت يقف فيه أو يستقطع من وقته فيقرأ له جزء أو جزئين من القرآن يطهر بها قلبه ويطهر بها عقيدته ويطهر بها أخلاقه وسلوكه، ونحن والله بحاجة لهذا. لكن النبي صلى الله عليه وسلم كان في الصحيح لما ذكر الفتن في آخر الزمان قالوا: يا رسول الله ما المخرج؟ قال: كتاب الله. قال العلماء: وأول مخارج كتاب الله هي تلاوته. إذا تلاها الإنسان انقاد لهذا القرآن واهتدى وخشعت جوارحه لله رب العالمين. فهو الكلام حول كثير، لكن لا أريد أن أستطرد في هذه القضية، ولكنها مسألة مهمة أن تربى عليها الأمة، خصوصا في زمن الفتن، العودة ثم العودة ثم العودة ثم العودة إلى القرآن. ربوا عليه أولادكم، ربوا عليه نساءكم، ذكروا بالقرآن بالليل والنهار، فإنه الخير والنجاة. لما ذكر الله الاصطفاء وذكر بداية الاصطفاء أنها بالكتاب، ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا، والاصطفاء هو التفضيل والاختيار والاجتباء والانتقاء. تخير أنك مصطفى مجتبى مفضل مبجل من بين العالمين. ينبغي تقف عند هذا كثيرا. كيف اصطفاك الله وغيرك غير مصطفى، غيرك إلى النار؟ الذين اصطفاهم الله هؤلاء كلهم للجنة، سواء دخلوها ابتداء أو دخلوها متأخرين. انظر إلى هذا الاصطفاء، كيف الله اختارك واجتباك وفضلك وانتقاك.
غير كعبة شجر، حجر، وثن، يهودية، نصرانية، علمانية، غيرها من المبادئ المنحرفة والأديان الضالة، وأنت اصطفاك لأن تكون على نهج محمد صلى الله عليه وسلم، ويا له من خيرية عظيمة، فبذلك فليفرح هو خير مما يجمعون. ولكن بطبيعة الإنسان والشريعة دائما تراعي اختلاف الناس، اختلاف الناس في قوة إيمانهم، في ضعفهم، في الاختلاف الذي يكون في صفاتهم القوة والضعف. لذلك الإسلام دين رحب يتسع لشيء عظيم من حتى أخطاء الناس. لذلك هنا قسم الله الناس الذين اصطفاهم إلى 3 أقسام، قال فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله. القسم الأول هو أضعف الأقسام، هو الظالم لنفسه، مسلم يشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله ويقيم أركان الإسلام، ولكن الظالم لنفسه قال فيها جماهير المفسرين هو الذي يقصر في الواجبات وينتهك المحرمات، ولكنه مسلم ولا يستحل شيء معلوم من الدين بالضرورة، ما يشرب الخمر ويقول حلال، ولا يزني ويقول علاقات حميمية، لا، يزني ويعرف أنها على كبيرة من الكبائر، يشرب الخمر ويعلم أنها على كبيرة من الكبائر وأنه آثم وأنه مخطئ وأنه مستحق للعنة وللعذاب، ولكنه أسرف على نفسه ووقع في الخطيئة. فما دام المسلم عند هذا فهو لا زال في الخيرية ولا زال في الاصطفاء. لكن المشكلة إذا حاد يزني ويقول علاقات حميمية ويراها حلال، يشرب الخمر ويقول مشروبات روحية حلال، إذا اعتقد هذا الاعتقاد خرج من الاصطفاء. أما لو غشي هذه الكبائر واعتقد أنه مذنب مقصر مسرف على نفسه لا يزال في دائرة الاصطفاء. فمنهم ظالم لنفسه، هذا هو المسلم الذي يقصر في الواجبات ويغشى كبائر الذنوب، ولكنه لا زال منتمي لدينه وإلى إسلامه وإلى عقيدته وإلى كتاب ربه وإلى نبيه محمد صلى الله عليه وسلم، فليس عنده شك وليس عنده ريب وليس عنده تثريب ولا تثليم في الدين. فهذا مهما غشي من الكبائر لا يزال في دائرة الاصطفاء. وهذه مسألة مهمة نحتاجها اليوم وننكد عليها كثيرا. هذا ظالم نفسه، وهو حكم عند أهل السنة والجماعة تحت مشيئة الله، إن شاء عذبه وإن شاء غفر له، ولكن بالإجماع عند أهل السنة أن مآله الجنة، إن شاء عذبه على ذنوبه وتقصيره وإن شاء غفر له ابتداء لأسباب كثيرة ذكرها أهل السنة والجماعة، ليس المجال لتفصيل الأسباب التي يغفر بها له ابتداء، لكن مآله كما سماها الله مصطفى وأنه صاحب وراثة، فمآله الجنة. فمنهم ظالم نفسه ومنهم مقتصد. طائفة الثانية من الذين يدخلون تحت رحمات الله وفضله وإحسانه المقتصد، وهو الذي يفعل الواجبات ويترك المحرمات، ولكن ليس عنده نفس في القربات والطاعات. بعض الناس كذا شخصية كذا ما عنده نفس، يدوب يصلي الركعات حقت العشاء، ما عنده لا سنة ولا عنده وتر مثلا، ما يقرأ قرآن، ما يسبح كثير، ما عنده صدقات، يؤدي الزكاة لكن ما عنده صدقات، مقفل باب النافلة، هذا مقتصد. وهذا موجود في الأمة حتى على عهد النبي صلى الله عليه وسلم، لما دخل على النبي صلى الله عليه وسلم رجل كما في الصحيح قال يا رسول الله قل لي ما فرض الله عليه، لا تزد ولا تنقص، ولا تقول هذه فضائل وهذه فيها وفي هذه، لا، أعطني والفرائض. فأخبره النبي صلى الله عليه وسلم بأركان الإسلام، فقال والله لا أزيد ولا أنقص، يقول ما عندي زيادة، ما أصلي لا سنن ولا شيء، ولا أقيم غير فرائض الله. قال صلى الله عليه وسلم من أحب أن ينظر إلى رجل من أهل الجنة فلينظر إلى هذا، وفي حديث آخر أفلح إن صدق. إذن هذا هو المقتصد الذي
عنته الآية، وهو الأوسط بين المسلمين، وهو الأوسط في الدرجة بين المسلمين. قال: ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. هؤلاء هم المحسنون من أمة محمد، وهم أعلى الناس درجة، وهم أصحاب الفردوس الأعلى من الجنة، وهم الذين فعلوا الواجبات وتركوا المحرمات ثم سابقوا في شعب الإيمان. في كل شعبة تجده يظهر لك فعله، تجده في الصيام، في الصلاة، في التسبيح، في قراءة القرآن، في النوافل، يسعى، يسابق، يسارع، ما يسارعون في الخيرات، والسابقون السابقون، فتجده دائما يسابق ويسارع، كما كانت المسابقة بين أبي بكر وعمر رضي الله عنه. يقول النبي صلى الله عليه وسلم في يوم: من أصبح اليوم منكم صائما؟ قال أبو بكر: أنا يا رسول الله. قال: من عاد مريضا؟ قال أبو بكر: أنا يا رسول الله. قال: من اتبع جنازة؟ قال أبو بكر: أنا يا رسول الله. قال: من تصدق على مسكين؟ قال أبو بكر: أنا يا رسول الله. قال: ما اجتمعت في رجل إلا وجبت له الجنة. ما اجتمعت في يوم في رجل إلا وجبت له الجنة. جاء في بعض الروايات أنه هذا السؤال كان بعد صلاة الصبح، بعد صلاة الصبح: من أصبح؟ تخيل، في أول ساعة من اليوم، هذه أعمال أبو بكر. كيف لو سأل النبي صلى الله عليه وسلم في الظهر ولا في العصر ولا في المغرب ولا في العشاء، كم يجد؟ كم يجد من الأعمال عند أبي بكر؟ وهذا هو تفتيش من النبي صلى الله عليه وسلم، وأحيانا المسابقة. من أصبح، من أصبح منكم يحيي هذه الأمور. وترى التفاضل في بين أمة محمد صلى الله عليه وسلم قديما وحديثا هو في باب النوافل. أما في باب الفرائض فهم مستوون، كل الناس يصلون في الغالب، لكن تجد حتى من بز في أمة الإسلام كلهم من بزوا، سواء في العلم أو في الدعوة أو في العبادة أو في نوافل الأعمال كلها، وكل جاء من باب النوافل. لكن ميزة، كيف تميز البخاري؟ جاء من باب النوافل. كيف تميز شيخ الإسلام؟ جاء من باب ما هو مفروض عليه أنه يكون عالم الإسلام، ما كان مفروض عليه. البخاري ما هو مفروض عليه أنه يؤلف صحيح البخاري ويرويه، ما هو، ولا مسلم، ولا الإمام أحمد أن يأتي بالمسلم، لكن هم هؤلاء بذلوا أنفسهم للنوافل هذه فأصبحوا أئمة. كذلك من برزوا في العبادة، من برزوا في الجهاد في سبيل الله كخالد بن الوليد وصلاح الدين الأيوبي وغيرهم، كل هؤلاء أتوا من باب النوافل، ما كان مفروض عليهم هذا الشيء. إذن هذا هو الباب الذي يتمايز فيه الناس ويسارعون فيه إلى الخيرات. ذلك حاول أن يكون لك في هذا الباب عظيم، الباب العظيم، حاول أن يكون لك فيه خير كثير تكسب فيه الأجر العظيم من الله سبحانه وتعالى وتتميز. لذلك جعل الله شعب الإيمان كثيرة حتى الإنسان يطرق منها ما استطاع، وقد يفتح على الإنسان في شيء ويغلق عليه في شيء. وقد تواتر عند أهل السنة والجماعة من مناهج التربية عندهم أنه إذا فتح عليك في باب فالزم. قد يفتح على بعض الناس في العلم، يستطيع يعلم، يستطيع يشرح، يستطيع يدرس، يستطيع يخطب، يستطيع يفتي، فيبذل حياته هذا فيكون مميز ويخدم الإسلام. بعض الناس يفتح عليه في باب العبادة فيكون صوام قوام. بعض الناس يفتح عليه في باب قراءة القرآن فيختم القرآن في كل 3 أو أقل من ذلك. بعض الناس يفتح عليه في باب الذكر فيلزم هذا. بعض الناس يفتح عليه في بر الوالدين فيكون منهج عظيم في البر. بعض الناس يفتح عليه في نفع الناس تجده دائما يساعد هذا ويشفع لهذا ويقضي حاجة هذا. الزم أي باب تستطيع تتميز فيه وتخدم فيه نفسك وتخدم فيه أمتك وتكسب فيها الأجور العظيمة، فاجتهد فيه حتى تجني فيه أرباح كثيرة. لذلك جاء في الحديث لما قرأ النبي صلى الله عليه وسلم هذه الآية قال: كلهم في الجنة. كلهم يعني الظالم نفسه والمقتصد والسابق كلهم في الجنة بحسب التفصيل الذي ذكرناه. أما المقتصد والسابق والخيرات فإنهم يدخلون الجنة ابتداء، وأما الظالم لنفسه فهو تحت مشيئة الله، إن شاء أدخله الجنة ابتداء وإن شاء عذبه بكبائره وذنوبه وأخطائه، ثم مآلهم كلهم إلى الجنة. ذلك هو الفضل الكبير. هذا الفضل الكبير. ذلك فيه لفتة لما قال: ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله.
الاختصاص هذا والإذن هذا إذن خاص، إذن خاص للسابقين، رغم أن الأول والثاني كلهم بإذن الله، لكن هذا لأن فيه تكريم وفيه تعظيم قال بإذن الله، أي اختصهم الله اختصاص عظيم، فأصبح لهم تكريم خاص وإذن خاص من الله وإعانة من الله خاصة، ففازوا بهذا المقام العظيم. فهذه من أعظم الرحمات التي رحمها الله بها هذه الأمة. إذا كانوا العلماء يقفون عند هذه الآية كثيرا ويشكرون الله عليها كثيرا ويعلمونها من رحمة الله لهذه الأمة، إن الله منحهم هذا الفضل وهذه السعة في هذا الدين، أنه يستغرق المسلمين ما داموا من أهل الحق ومن أهل السنة والجماعة، أصحاب الكبائر وأصحاب الصغائر كلهم مآلهم إلى الجنة من أمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم، إنا نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى أن تكتب لنا من هذه الآية أوفر الحظ والنصيب، وأن تجعلنا من عبادك السابقين والمسارعين إلى الخيرات، وأن تعيننا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم. اللهم احينا مسلمين وأمتنا مؤمنين وألحقنا بالصالحين غير خزايا ولا مفتونين يا رب العالمين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا إن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم كن للمستضعفين من المسلمين في كل مكان. اللهم كن لإخواننا في فلسطين. اللهم كن لإخواننا في فلسطين. اللهم إنهم مظلومون فانصرهم. اللهم إنهم مظلومون فانصرهم. اللهم إنهم مظلومون فانصرهم. اللهم انتصر للأطفال وللنساء وللشيوخ الذين عذبوا وقتلوا يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم. اللهم عليك باليهود الظالمين الغاصبين المعتدين إخوان القردة والخنازير. اللهم احصهم عددا واقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا وأرنا فيهم يوما أسودا. اللهم أنزل الملائكة تعذبهم وتزلزلهم يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم. اللهم اغفر لنا ولآبائنا وأمهاتنا والمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. صلى الله وسلم على نبينا محمد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.